قوة الناس مع رئيسهم ستنضبط أمور كثيرة. لكن مع ذلك بدلا من هذا تحدث الاستجابة، فيحدث خور زيادة وضعف زيادة وتفرق زيادة وتمكين المشاكسين والمتشاكسين زيادة، هنضيع. لذلك النداء الذي وجهته دائما الأسبوع اللي فات واللي قبله وفي اللقاءات في هذه الفترة، إن نحن الآن نحشد الأمة، لأن صوت الأمة الآن الواضح المستقل الذاتي المدوي هو الشيء الوحيد بإذن الله الذي بقي. ولذلك هم كل اللي بيراهنوا عليه من خلال أساتذة نفسيين، وحدات بحث متخصصة في علم النفس وعلم الاجتماع وفي علم الاجتماع السياسي، إنه إزاي ينيم الناس زيادة. مش كفاية القضايا دي، ابعت قضايا تانية. لازم يفضل بقى شوية ناس يفضلوا صحيين، ما بيضحكش عليهم، ما بيخدعوش، ما بيتجروش للعبة التي ترسل إليه، ما بينشغلوش. مش انت يا خصمي ويا عدوي من تحدد لي القضايا التي أشتغل بها. أنا عندي قضيتي، عندي قضية أحفر لها النهر وأجري فيها الماء، وهي إن الناس تجتمع على قرارها، يبقى البلد ملك. صدقوني يا إخواني، صدقوني يا كل المصريين، ليبراليين علمانيين، طبعا ما فيش كده، بس أنا بتكلم حتى عن الشباب العادي، حتى عن الرجال العوام، حتى عن الموظفات اللي في الوزارات وفي الشركات. لو المرحلة اللي عدت دي اللي بدها ماشية الوقت خلصت وعدت، والبلد ملك لأهلها، القرار فيها ملك لأصحابها، كل شيء بعد كده ملحوق، كل شيء ملحوق. إنما لو خلصت وقد عادت سلطة تتبع الهيمنة العالمية، أو سلطة عسكرية نظامية، أو سلطة من أي نوع لها تبعيات أخرى وليست تبعيات الشعب، مش هيبقى عاد فيه الطريق اللي تقدر فيه تصلح. وكما قلت لكم من قبل، ساعتها مفيش أي مشكلة إن أمريكا تدفع 10 مليار دولار ثاني يوم الصبح علشان الوضع الاقتصادي في مصر والناس تتنغنغ، فيفرحوا لهذا. لذلك طليعة هذا الشعب، طليعة هذه الأمة هي أنتم أيها الإخوة. أنتم لا تأتون إلى هنا لتسمعوا هذا الكلام. الكلام ده أنت مكلف تحوله إلى 100 CD موجودين معاك في شنطة وتديها للناس، تقول له اسمع وكلم معايا في هذا. أنت مش جاي تسمع الكلام ده، أنت جاي لأن مجرد قدومك معنى هو العمل، هو في حد ذاته العمل. ومش أنتم فقط كعوام، بل رموز الأمة، لأنه إذا رؤي هذا انتبه الجمع. اسمعوا أيها الإخوة، نحن عندما نقول هذا الكلام نقوله ونحن ندرك أن الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم. أنا كنت أتصور أن الآية دي ممكن تقف عند هذا، الحق يا فلان ده الناس جمعوا لك. إنما هم أيضا حددوا له طريق الخروج فاخشوهم. إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. فما الذي فعله هؤلاء الناس؟ أنهم أخذوا المعلومة لكنهم قرروا بناء عليها خطتنا نحن، خطتنا إحنا، مش فاخشوهم وإنما فواجهوه.
فكانت النتيجة انه كلمة ادخلوا عليهم الباب جرت الناس قدامهم، جرتهم جري قدامهم. احنا لما طلبنا الكلام ده بيتكرر مع الاسف، لما طلبنا في الاسبوع الماضي ان الناس تحتشد، قاموا هم عملوا الحشد البديل، مسألة أزمة القضاء، علشان زي ما حصل لو انتم فاكرين جمعة 18 نوفمبر اللي هي جمعة المطلب الواحد في سنة 2011، برضو لما وجدوا أن الناس ستحتشد من أجل نفس المعنى، برضو حشد الناس في النهار لمعنى آخر تفريغا بهذه المعاني. وكانت النتيجة من الإخوة اللي كانوا معانا ربنا يجزيهم خير، عارفين احنا بقينا طول اليوم بالتليفونات نسكن الناس، حتى إذا ما فضلنا قاعدين لغاية 7-8 مساء لما خلص الفرع بتاع الصبح، عاد الناس، رجع الناس بتوعنا للقرار المتخذ. احنا النهارده يا اخواني لازم نبقى فاهمين كده ان الله عز وجل ناظر سبحانه وتعالى الينا، يرانا، يرقبنا، يراقبنا، واننا لا نملك ان نتخلى او ان نثبت او ان نصمت، وانما هي عبادة لله عز وجل، لا نستطيع ان نغادر. ووالله لو نستطيع أن نغادر لغادرت، على الأقل لو أقدر أغادر لغادرت، إنما لا نستطيع لأن هناك مشكلة كبيرة. لذلك إحنا لما بيجوا النهاردة من ضمن الأشياء التي كتبها لي السائل الذي ذكرته لكم، بيقول لي يعني إحنا نستشهد في كلمة دينية في سبيل عمل ديني، وظن أن العمل عمل مفرغ من معاني الإيمان والدين، عمل سياسي مفرغ، ولم يرى فيه أنها أمة وجدت الطريق أخيرا أن تمتلك أمرها، وأنها لو نامت. وعلى فكرة هي الثورة دي لو 18 يوم ما كانش حد غلب، 18 يوم وتخلص يعني. شباب الثورة فضلوا يقولوا لهم لو قمت بنصف ثورة فده أول طريق للقضاء، لسحق الثورة والقضاء عليها. طب ده احنا ما وصلناش لنصف، احنا الآن بعد سنتين إذا اللي اتحقق تلت ولا ربع بيتراجع لدرجة الدق على أننا نريد أن نشتري الأموال يعني أنا بقول لحضراتكم هناك شك إن في فعلا اتفاق على التهاون تجاه حسني مبارك ورموز النظام السابق. مش ممكن حتى بعد أن تكونت نيابة ثورة كل هذا الوقت وليس هناك شيء جاد، حتى في استعادة الأموال، حتى في مش ممكن يكون هذا الكلام ونبقى نرجع احنا المتفرجين اللي بيتفرجوا على التلفزيون والصحافة، والله نبقى كذابين. واقول لكم حاجة بصراحة اكتر، في ناس ينادوننا ان يعني نهتم اكتر بالتفاصيل السياسية، تفصيلات السياسية، واحنا بصراحة يعني اسمحوا لي احنا مزحومين جدا، احنا فعلا مزحومين، القضايا عندنا كتير زيادة عن اللزوم. احنا قاعدين نكون ابنية الحزب ورسمياته ولجانه ولوائحه وطرقته واللجان اللي فيه، وقاعدين نتكلم عن حراسة المسار اللي احنا ماشيين فيه، وقاعدين من ناحية ثالثة نتكلم عن مخاطبة المجتمع العام كله، ازاي نوصل فكرتنا ما تبقاش فكرة داخل نطاق اطار صغير او فصيل صغير. قاعدين نتناول كل هذا الكلام مش ملاحقين. عشان كده فيجي حد هو بيبعت ليه بيقول لي
القضية الفلانية والقضية الفلانية والقضية الفلانية، التفصيلات دي. لأنه أنت طول ما أنت سايب القضايا الصغيرة دي مهتم بالقضية، أنت ما عندكش غير ده. وأنا حكيت لكم قبل كده مليون مرة إنه لما طلعوا أثناء مصطفى كامل وغيره بيجاهدوا ضد الإنجليز، الاحتلال الإنجليزي جه مصر، قالوا لهم كلمتين عبارة عن قوسين صلب قفلوا الدايرة. الشعب بقى بيقول الجلاء التام او الموت الزؤام. ساعتها ما كانش الاستشهاد حاجة بقى يتريقوا عليه ولا يقولوا دعوة للاستشهاد، كانت قضية وقت مصطفى كامل العظيم ومحمد فريد اللي ما حصلش، لانه دول اللي ما لهمش لازمة لا يؤبه بكلامهم، ارموهم في سلال القمامة ما تسمعوا لهمش، اعرض عنهم وقل سلام، اعرض عن الجاهلين، تسمعوا لهم ليه؟ ساعتها ما كانش ساعتها الاستشهاد وحش، ساعتها قضية وطنية، الجلاء التام او الموت الزؤام. فالانجليز لما سمعوا هذا الكلام قالوا لهم طب نتفاهم، تعالوا نتكلم ماشي بالجلاء. وبدأ يتحط ثقب عشان ينفذ من جانب البالونة، ثقب صغير كده. وثقب فين؟ معلش وإن كان ده حديث أهوت، إنما الحتة الطرية. يعني إيه؟ لو سمحتوا كل واحد منكم وهو مروح النهارده تكليف سياسي اشتري بالونة. أيها الإخوة اشتروا بلالين. أيوة والله ده صاحب البلالين ده هيبقى موضوع، هيمنعوا البالونة بعد كده. وانفخوا البالونة واربطوا البالونة بحيث ما تنفذش، وقبل ما تنفخها هات دبوس، جهز دبوس. اقول لك يلا اهي ليلة بيضة على اصحاب مصنع البلالين، اشتري بالونتين، كل واحد يشتري بالونتين. لو سمحت ما تاخدش التجربة مني وتقتنع بيها وخلاص، نفذها، نفذها وابكي بالدموع، نفذها وابكي بالدموع بعدها. وتعالى على جنب البالونة وشكها بالدبوس، هيحصل ايه؟ هتفرقع، هتنفجر. ساعتها انفخ بقى البالونة الثانية، وبعد ما تنفخ البالونة يا مرحبا، وبعد ما تنفخ البالونة الثانية طيب عشان انا بخاف اول ما الاقي حضرتك كده، فربنا يجزيك خير يا فضل يا رب. طيب ده ولا على 5 دقايق خلاص. البالونة الثانية انفخ، وهات الدبوس وتعالى على الحتة اللي تحت البالونة اللي بيبقى مجتمع المطاط، اللي بتبقى رخوة شوية دي، عارفها؟ اللي هي سرة البالونة من الناحية الثانية دي، وشكها بالدبوس، لن ينفجر البالونة. بس طبعا ما تنفخش البالونة قوي بحيث الحتة الطرية اللي تحت دي تبقى هي كمان شديدة، يعني انفخها بحيث تبقى رخوة كما هي، وشكها بالدبوس، لن ينفجر البالونة. شيل الدبوس، هيفضل الهواء بتاع البالونة يتنفس إلى أن تصير لا شيء. حاول تنفخها تاني، مش هتتنفخ لأنها بقت منفسة. هذا يا إخواني ما يفعلون، هم يتفقدون السطح كله حتى يجدوا أين الرخاوة، أين المكان الذي ليس منتبها، فمنه يضعون هذا الثقب الذي ينفس ما في البالون من هواء حتى يصبح البالون كله، مع انه كله مشدود، انما يصبح كله لا قيمة له. لذلك ارجوكم الذي يريد ان يشدكم لتزول القضايا ولتهتم بالتفاصيل حتى يتكرس الخدر
احذروا هذا المنهج كل الحذر. الأذان. أيها الإخوة، كما ربما ذكرت لكم منذ قليل وها أنتم ترون، أو مثلا الآن بيبلغني أحد الإخوة وأنا فعلا سمعت هذا قبل أن آتي إلى هنا، إنه حتى هذا الوقت الهادئ، أنتم سمعتوا امبارح بالليل إن كان في تحذيرات طلعتها البلاك بلوك إن ما حدش يتواجد في الأماكن الفلانية وإلا هيحصل إيه وهيحصل إيه وهيحصل إيه. طلعوا الكلام ده امبارح بالليل، امبارح يعني على أمس ليلا، إن ما حدش يروح في المكان الفلاني والمكان الفلاني والأماكن الفلانية النهاردة امبارح حصلت ضرب في مكان منها، والنهاردة أقول أخ بيقول لي وفعلا نشرت حتى الإذاعة الرسمية إنه بيحدث ضرب عند الاتحادية بالمولوتوف من أطفال تتراوح أعمارهم إلى كذا، نفس القصة إياها يعني. هذا الكلام هو بيعمل إيه؟ هو بيحافظ على، زي ما بقول لك، على الاستمرار، إنه العمل موجود. وتصور بقى أنه في مقابل هذا الناس ربما يعني لا تنتبه إلى هذا المعنى. أيها الإخوة، أعود لما كنت أقوله. وعلى فكرة إخوانكم الضباط الملتحين، وإحنا كنا اعتذرنا اليوم يعني مشايخنا الكرام عن اللقاء اللي كان مقرر أنه هو يكون اليوم، لأنه كان في اتفاق حدث مع لما الضباط الملتحين لشعورهم بأنه يعني لا أحد يعطيهم القدر الكافي من الوقت أو الاهتمام، فكنا أعطيناهم اليوم، قلنا لهم تعالوا، وهم أرسلوا الآن فقط اعتذارا لأنهم ارتبطوا بمؤتمر مفاجئ في مكان آخر فاضطروا للذهاب إليه، فبالتالي ما بقوش لا هم معانا ولا اللي كنا دعيناهم واعتذرنا لهم. فإن شاء الله يبقى نحصل، وبإذن الله تعالى الجمعة القادمة إن شاء الله، الجمعة القادمة في حضور إخواننا بقى أنا عارف إنه وقت امتحانات، أنا مدرك هذا وفاهم إن وقت الامتحان معناه إن الأب والأم ما يقدروش يجوا، وعارف إنه الطالب اللي عنده امتحان أيضا ما بيقدرش، وهؤلاء جميعا نعفيهم من الحضور إن شاء الله يعني، وهم إن شاء الله على الجادة وزي ما هم، ما فيش مشكلة. كل من عنده امتحان أو مشغول بامتحان أولاده أو شيء من هذا القبيل يهتم بما هو فيه والله معه. لكن فيما عدا هؤلاء، الجمعة القادمة إن شاء الله ستكون بحضور إخواننا من المحافظات أيضا. يعني إحنا النهاردة كنا أعفينا أيضا أهل المحافظات على أساس إنه نكتفي، يعني إنه ما نثقلش عليهم، لكن الجمعة القادمة إن شاء الله تكون بحضور أيضا أهل المحافظات قدر ما يستطيعون، وأسأل الله أن يكتب أجرهم أجر المرابطين يا رب العالمين. وبعد الجمعة اللي جاية هنوقف، أو يعني هنخلي اللقاء يقف أسبوعين، وهنحدد الميعاد التالي برضه يعني الأسبوع الجاي هعلن لكم المرة اللي بعدها إمتى. ليه؟ لأنه هيبقى عندنا عمل إحنا هنتحرك إليه في خلال هذه الفترة، لكن الجمعة القادمة مهم لأنها ستكون يعني آخر مرة في الانتظامة الحالية دي، وبعد كده هنوقف مثلا أسبوعين ونرجع بعدها بعد ما نكون رحنا لكم بقى حيث أنتم إن شاء الله. نعم، ده موضوع هتكلم فيه برضه إن شاء الله. حاضر إن شاء الله. اسمحوا لي يا إخواني أن أعود إلى ما كنت أقول، ولكن في سرعة شوية علشان الوقت يسعفنا. أولا، كما أقول لكم، أنتم تسمعون هذا الكلام هنا وتسمعونه دائما وتحركوا المؤشر وتسمعوه، لكن أنتم مطلوب منكم أن تضموا مشاعر الناس مرة أخرى ليفهموا وليفقهوا. هذا هو المشروع. الأمر الثاني أننا نتحرك الآن كروح تسري.
كل واحد مكلف ان هو يعمل هو مجموعة العمل الخاصة به ويملأ مكانه، سواء مكانه ده مكان وظيفة، مكان عمل، مكان سكن، مكان لعب، مكان دراسة، يملأه بهذه التوعية ولا ينتظر. المسألة ليست نظامية بقدر ما هي حركة فكرة تسري في هذا المجتمع ولا بد. الشيء التالي، لا تهتموا بالجزئيات واهتموا بالقضية الكلية. لا تهتموا حتى بالعمل الخيري والاجتماعي، وإنما نحن الآن في طور تنبيه للناس كما فعل النبي عليه الصلاة والسلام. وزي ما قلت لكم يا ريت احنا ما نبتدعش من عندنا، احنا متبعين. زي ما اتكلمنا المرة اللي فاتت مثلا في مسألة الشيعة، احنا نمشي كما سار النبي عليه الصلاة والسلام، أننا نحذرهم كل الحذر عقديا، ونحذرهم كل الحذر لأنهم ينوون التوسع. وديكم شايفين حزب الله دخل المعركة جنب بشار الأسد ضد الثورة السورية، دخلها دخولا وهو طبعا معطى أسلحة وشغال تمام، ولكن في نفس الوقت. ولذلك في واحد بعت لي سؤال، انت انت ضد المبدأ بتاع ان الجلوس مع جبهة الإنقاذ وأمريكا وأحمد شفيق ومش عارف، قال لي 4 5 كده، لما أشوف الورقة هلاقيها. لا، أنا ممكن بكرة الصبح تلاقيني قاعد مع جبهة الإنقاذ، بعد بكرة قاعد مع أحمد شفيق، بعده قاعد مع أمريكا، بعده قاعد مع الإيرانيين، بعده. ده ما هي مش الفكرة في المبدأ يا جماعة، افهمونا. أنا لا أقصد المبدأ، أنا أقصد مواصفات الاتصال. إنما المبدأ ما أنا عارف إن هو سنة، أنا أعلم هذا وأنا الذي أقول هذا، إن المبدأ ليس هو الرسول عليه الصلاة والسلام فعل هذا. طيب، لا مشكلة إطلاقا، إنما المشكلة في المواصفات. في المواصفات. يعني مثلا إحنا عندنا أبو لبابة. ما هو اليهود بعتوا له قالوا له تعالى، ده محمد صلى الله عليه وسلم، محمد محاصرنا وهيقتلنا، وتعالى عايزين نستشيرك. أبو لبابة راح. انتوا ما تعرفوش أبو لبابة خالص؟ بالظبط كده. أصل ممكن واحد يقول راح وممكن واحد يقول ما راحش. هو في الحقيقة راح وما راحش. إزاي؟ هو الأول رجع إلى فئته، ثم ذهب إلى اليهود بعد ما الرسول عليه الصلاة والسلام أذن له. ومع ذلك لما راح غلط، مع أنها غلطة مش متشافة، غلطة تافهة جدا مش متشافة. غلط غلطة ما تحركش بيها لسانه حتى، يعني بس نصح اليهود نصيحة مش هو ده. فأبو لبابة بالظبط كده، هما بيقولوا له دلوقتي، هو أولا أبو لبابة ده عشان بس الناس يبقوا معانا، هو صحابي جليل وكان حليف لهذا الفريق من اليهود قبل كده، اللي هم أظن بني قينقاع أو حاجة زي كده، أو بني قريظة. فبني قريظة قالوا له طب ابعت لنا أبو لبابة نستشيره. فأبو لبابة استأذن الرسول عليه الصلاة والسلام، قال له روح. اليهود عملوا له خطة إعلامية هايلة، وقفوا له في مدخل الطريق الأطفال الصغيرين بيعيطوا والنساء بيلطموا، مع إنه ما كانوش مذيعات ولا حاجة، إنما كانوا بيلطموا واخد بالك، والعويل والصراخ. ودول مين بقى؟ حلفائه. يعني هو دخل اتغدى عند ده قبل كده، وسافر مع ده، ولعب شطرنج مع ده، وبينج بونج مع ده، وراجل يعني اصحابه، اهله، حبايبه قبل الاسلام. فقالوا له انت شايف ايه يا ابا لبابة؟ فقال لهم كلمة، هو بس اشار لرقبته كده، بيقول يعني الذبح يعني، وهذا يقوي عزمهم على القتال. الله، ما دام هنتقتل ما نقاتل بقى.
بيقول فلم تزل قدماي، ما حركتش رجلي حتى علمت أني خنت الله ورسوله. فدي مواصفات اتصال هو ضدها عشان كده، وربط نفسه في عمود المسجد وقال لحد ما ربنا يتوب عليه لأني خنت. برضو مين اللي بعت رسائل للكفرة؟ الرسول عليه الصلاة والسلام. طب جاء بقى اسمه حاطب بن أبي بلتعة بعت رسالة للكفرة برضو، بس الرسالة تمثل خيانة، لأنه فالفكرة